تزوجتيش؟ اشنو؟ قولي علاش ما تزوجتيش في المغرب؟ سطية سطية بوحدي انا ما حكاش. شنو كنتي كديري فاش كنتي في المغرب؟ شنو؟ جامعة صناعة التربية. انا يعني في الكوزينة ما كتعرفش الطياب وما عرفتش مزيان حتى شي حاجة. هكا صوره. حنا في المغرب المراة اللي بغات تتزوج مرا خصها تكون حادكه، خصها تكون تعرف دير كلشي. نمشيو marché ماريج داكشي كنجيبو الصناعة ديالو باش مزيان. عجبك الحال في المغرب؟ زوين الحال. القناة الصغيرة ولا شنو؟ مزيان. دابا كاين بحالهم. بحالتي بحالهم. يا. وانت ما سميتك؟ نورا. نورا. شنو كنتي كديري في المغرب؟ فين كنتي في المغرب؟ كنت براميدات شوية، واحد الدوار الصغيرة براميدات براس زايدة، وكنت كنخدم مع واحد الجمعية ديال العيالات كنبركشي السكسو وكنبيعو السكسو و confiture. هي هكا يا عارفة السكسو مزيان، دير السكسو. تعلمتي تصاوبي سكسو؟ شي نهار غتصاوب لنا شي قصعه ديال السكسو؟ شكرا. مزيان. يلا فوقاش نديرو سكسو؟ فوقاش طيبي ناس؟ ما بغيتو انتما تقولوا. واخا. ولا اسماعيل؟ اسماعيل قول لي شنو درتي في المغرب فاش كنتي فين كنتي بعدا في المغرب؟ يا ما درت والو، كنت جالس وصافي. شنو فين بلاصة في المغرب كنت؟ كنت في واحد القرية في خنيفره سميتها مولاي بوعزه. مولاي بوعزه. وكنت خدام في واحد دار الشباب مع الشباب. مزيان. كنتي كتعاون الدراري، كتهضر معاهم؟ كنقريهم شوية، كندير كنعاونهم باش يصوموا اندية، درت كلشي. حادك انت، حادك شوية، حادك. تعلمتي طيبت؟ تعلمت نطيب شوية، ولكن ماشي بالشكل المغربي. انا احسن من القضية المغربية. دابا منين جيتي شنو توحشتي من المغرب؟ شنو؟ الماكلة. ماكله بزاف. حتى ال dessert اللي كاين تما زوين بزاف. مزيان. في امريكا عندنا dessert عيان. عيان. و الى دابا هنا شنو كدير هنا؟ شنو خدمتك يعني؟ دابا كنخدم مع واحد الشركة كدير تنمية دولية. تنمية دولية. مزيان. واستفدتي من داك التجربة ديال المغرب كي جا؟ من بعد حتى انا كنت تعلمت كيفاش ندير كاع الثانية، كاع الطرق ديال الثانية تعلمت هناك في المغرب وجيت هنا، ودابا انا قادر نخدم مزيان. مزيان مزيان. نسولو توريا، قول لي شنو توحشتي في المغرب دابا؟ شنو توحشتي من المغرب؟ واش المغرب كلشي. الوا ديال نورا. انا اللي سالتو. عيالاتي كانت خدامة معايا، كانت واش انا كانت واش واو زمان نمشيو بشوية. قول لي شنو شنو دابا كديري هنا؟ دابا خدامة مع واحد مشروع مع USAID. USAID. هي كندير داكشي مع كندير داكشي مع الناس كيديروا microfinance. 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 وعيطي لها. هادي خدامة مع MCC. ولا شنو توحشتي من المغرب؟ اش قلتي؟ شنو توحشتي في المغرب؟ كلشي. العائلة، خليت هاد العائلة تما. العائلة، توحشتي العائلة اللي كنتي قاعدة معاهم؟ مزيان. وهاد الكلب. الكلب سميت الكلب سميتو؟ سميتو بلاك. بلاك. خليتو تما. ما تمشيش معاك؟ كتهضري معاهم؟ كتكلمي معاهم؟ كتكلمي معاهم في التليفون؟ مزيان معايا ولكن ما مزيانش مع الاخرين، وامريكا ما غادي هادشي واحد وانا نمشي للحبس. شنو كديروا هنا؟ شنو كديري؟ هنايا دابا شنو؟ انا خدامه مع الحكومة MCC. استفدتي من التجربة ديال المغرب؟ مزيان. ثم دابا لبنى.